مشروع تطوير الري الحقلي في الفيوم والمنيا بيقوم بتنفيذه إيكاردا ومعهد بحوث الهندسة الزراعية بمركز البحوث الزراعية، وبتمويل من برنامج الاتحاد الأوروبي المشترك للتنمية الريفية من خلال التعاون الإيطالي بالسفارة الإيطالية بالقاهرة. شبكة الري والصرف في مصر معقدة، بيبلغ طولها حوالي 45 ألف كيلو متر طولي، وبتخدم أكتر من 8 مليون فدان. بتتفرع شبكة القنوات المائية من نهر النيل إلى ريحات رئيسية، ثم إلى ترع رئيسية، ثم ترع فرعية وتحت فرعية. بتنتهي بقنوات الدرجة الثالثة وهي مساقي خاصة. بتنتقل المية في كل القنوات دي بالجاذبية الأرضية حتى المساقي الخاصة، واللي منها بيقوم المزارعين برفع المية في مراوي داخل الحقول علشان يتم ري محاصيلهم من خلال مضخاتهم الخاصة من غير اتباع نظام معين أو جدولة للري بينهم. ويعتبر الري السطحي بالغمر هو الطريقة الشائعة في الدلتا ووادي النيل، وده بيخلق ضغط على الموارد المتاحة. وبيتكون نظام الصرف الزراعي من مصارف مكشوفة ومغطاة تتصل بمصارف حقلية أصغر في الدرجة وأقرب في المسافة البينية. في حالات معينة بيكون في محطات رفع للمية لمصارف عمومية أو بحيرات. وعلشان نرفع كفاءة استهلاك المية ونزود الإنتاجية، بنقوم بعمل تطوير للمراوي الحقلية اللي بتاخد المياه مباشرة من المراوي المطورة من محطة رفع مجمعة بدل المضخات الخاصة. بالإضافة لتبطين المراوي، بيقوم المشروع كمان بعمل التسوية بالليزر لحقول المزارعين وتحسين التربة وتقديم تكنولوجيا الزراعة على مصاطب لتوفير مياه الري المضافة. بيقوم المشروع بنشر التقنيات من خلال الحقول الإرشادية بمشاركة المزارعين، وكمان بيقوم بعمل تدريب للمزارعين وروابط مستخدمي المياه لرفع القدرات وبناء الكوادر المدربة في مجالي الزراعة والري. وبيشتغل المشروع على إمداد المزارعين بأفضل الأصناف الحديثة عالية الإنتاجية. أولاً، تطوير المراوي. بيقوم المشروع بتبطين حوالي 10.5 كيلو متر من المراوي من خلال تحويل المراوي الأرضية لقنوات مبطنة مبنية بالطول على شكل حرف يو، مع عمل بوابات انزلاقية على الجنبين لإعادة تأهيلها لتقليل الفائد وتحسين كفاءة الري وتحسين عدالة التوزيع بين المنتفعين على طول المروة والمسقى. تم تطوير 18 مروة في الفيوم تخدم حوالي 300 مزارع، وتم تطوير عدد من المراوي في المنيا لخدمة حوالي 150 مزارع. والمكون ده في المشروع مرتبط بشكل مباشر بمكون تطوير المساقي، واللي قام بتطوير 18 مسقى في الفيوم لخدمة حوالي 2600 فدان، و22 مسقى في المنيا لخدمة حوالي 1100 فدان. ثانياً، التسوية بالليزر. بيقوم المشروع بإمداد المزارعين بخدمة التسوية بالليزر بهدف تحقيق كفاءة توزيع المية داخل الحقل والتجنب وجود أجزاء فيها نقص مية وأجزاء فيها مية زايدة، وبالتالي بيعمل بشكل مباشر على زيادة الإنتاج وتقليل كميات مية الري المضافة. وبتساعد تسوية التربة بالليزر على زيادة كفاءة استخدام المية بنسبة 20%، توفير كميات مياه الري المضافة بحوالي 20%، زيادة في المحصول تصل إلى 25%، تقليل زمن عمليات الخدمة الزراعية المختلفة بنسبة من 10 إلى 15%. والجدير بالذكر إن تسوية التربة بالليزر أصبح منخفض التكلفة بأسعار حوالي $50 للهكتار، ويتم التسوية بالليزر كل 3 سنوات. ثالثاً، تحسين خواص التربة. بيقدم المشروع خدمة تحسين خواص التربة في حالة الحاجة لده من خلال أخذ عينات من حقول المزارعين وتقدير الاحتياجات السمادية المطلوب إضافتها. وبتعمل مخصبات التربة على تحسين خصائص التربة الطبيعية والكيميائية وتحسين قدرة النبات على امتصاص المياه والمواد الغذائية وتقليل تأثير ملوحة التربة على المحصول. واستفاد حوالي 600 مزارع في المنيا والفيوم من الخدمة دي بشكل مباشر، وكمان استفاد عدد كبير من المزارعين بشكل غير مباشر، وده من خلال التدريب والزيارات الميدانية الحقلية لتوضيح أهمية التقنية. رابعاً، تكنولوجيا الزراعة على مصاطب. قامت إيكاردا بالتعاون مع مركز البحوث الزراعية بتطوير تقنية زراعة القمح على مصاطب. وحديثاً قامت إيكاردا بتطوير ماكينة الزراعة على مصاطب بهدف زيادة اقتباس المزارعين للتقنية لتناسب الزراعة لعدة محاصيل صيفية وشتوية إلى جانب القمح. وأثبتت التكنولوجيا دي كفاءتها في توفير المياه وزيادة الإنتاجية وتقليل التكاليف، وحققت في الآونة الأخيرة نجاح منقطع النظير، وتم اعتمادها كممارسة زراعية جيدة من قبل منظمة الفاو وكذلك من قبل حكومات دول كتير في المنطقة. واتبنت الحملة القومية للقمح بمركز البحوث الزراعية نشر التكنولوجيا دي على مستوى الجمهورية.
الجمهورية. والجدير بالذكر إن المشروع بيقدم الخدمة دي للمزارعين من خلال حقول إرشادية بحقولهم، وبيتم تقديمها في صورة حزمة مكتملة تشمل الأصناف الحديثة من المحاصيل عالية الإنتاجية وماكينة الزراعة على مصاطب وتوصيات الزراعة والعمليات الزراعية المختلفة. وساعدت تكنولوجيا الزراعة على مصاطب على تقليل كمية مياه الري المضافة بحوالي 25%، خفض معدل البذور بنسبة حوالي 50%، انخفاض تكلفة الزراعة بحوالي 25%، زيادة كفاءة استخدام الأسمدة بحوالي 30%، زيادة المحصول بحوالي 25%. خامساً، التدريب وبناء القدرات. المشروع قام بتدريب المزارعين على الممارسات الزراعية الجيدة من خلال تنفيذ الحقول الإرشادية الفردية وكمان الحقول الإرشادية المجمعة. تهدف الحقول الإرشادية لزيادة الإنتاجية ورفع الكفاءة وتقليل تكاليف الزراعة، وبتعمل الحقول دي على نشر التكنولوجيا بشكل مباشر من خلال المشاركة، أو بشكل غير مباشر من خلال الزيارات الحقلية أو النشرات الإرشادية. وقام المشروع بتدريب عدد كبير من المرشدين الزراعيين اللي بيقوموا بدورهم بتوعية وتدريب المزارعين بعد كده. وكمان قام المشروع بتدريب عدد 16 من روابط مستخدمي المياه في المحافظتين، بحيث تم التدريب على الأمور الإدارية للروابط زي الإنشاء، اختيار مجلس الإدارة، عقد الجمعية العمومية، وكمان الأمور الفنية زي جدولة الري، الممارسات الزراعية، حل النزاعات، وكمان الأنشطة المنزلية زي تصنيع الألبان والكمبوست، وكمان الأمور الاقتصادية زي اختيار المحصول المناسب والتسويق بعد الحصاد.